أشهد أن لا إله إلا الله وحده لا شريك له ونشهد أن سيدنا مولانا محمدا عبده ورسوله الذي هدانا إلى الخيرات صلى الله عليه وعلى آله وأصحابه الأخيار الأبرار أما بعد فإن الله تعالى قد أمر بالتكبر والتدبر المعاصي على تحصى من كتابه المبين فأثنى على المتكبرين فقال تعالى الذين يذكرون الله قياما وقعودا وعلى جنوبهم ويتفكرون في خلق السماوات والأرض وقال تعالى ولم ينظروا في ملكوت السماوات والأرض الآية وقال تعالى ما لم نجعل الأرض مهادا والجبال أوتادا أخلقناكم أزواجا وجعلنا نومكم سباتا وجعلنا الليل لباسا وجعلنا النهار معاشا وبنينا فوقكم سبعا شدادا وجعلنا سراجا وهاجا وأنزلنا من المعصرات ماء ثجاجا لنخرج به حبا ونباتا وجنات ألفافا وقال تعالى قتل الإنسان ما أكفره من أي شيء خلق من نطفة خلقه فقدر ثم السبيل يسر ثم أماته فأقبره ثم إذا شاء أنشره كلا لما قدم أمره فلينظر الإنسان إلى طعامه أنا صببنا الماء صبا ثم شققنا الأرض شقا فأنبتنا فيها حبا وعنبا وقدرا وزيتونا ونخلا وحدائق غلبا أفاكهة وأبا متاعا لكم ولأنعامكم فقال رسول الله صلى الله عليه وسلم في نزل إن في خلق السماوات والأرض الآية أويل لمن قرأها ولم يتفكر فيها وعن ابن عباس لما قاموا تكفروا في الله عز وجل تكفروا فقال النبي صلى الله عليه وسلم تفكروا في خلق الله ولا تتفكروا في الله فإنكم لن تقدروا قدرا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم فانظر إلى آثار رحمة الله كيف يحيي الأرض بعد موتها إن ذلك لمحيي الموتى وهو على كل شيء قدير. الحمد لله نستعينه ونستغفره ونعوذ بالله من شرور انفسنا من يهده الله فلا مضل له ومن يضلل فلا هادي له واشهد ان لا اله الا الله وحده لا شريك له واشهد ان محمدا عبده ورسوله أرسله بالحق بشيرا ونذيرا بين يدي الساعة من يطع الله ورسوله فقد رشد ومن يعص الله فإنه لا يضر إلا نفسه ولا يضر الله شيئا أعوذ بالله من الشيطان الرجيم إن الله وملائكته يصلون على النبي يا أيها الذين آمنوا صلوا عليه وسلموا تسليما اللهم صل على محمد عبدك ورسولك وصل على المؤمنين والمؤمنات والمسلمين والمسلمات وبارك على محمد وأزواجه وذريته قال النبي صلى الله عليه وسلم أرحم أمتي بأمتي أبو بكر وأشدهم في أمر الله عمر واستبروا الحياة عثمان وأبو
اللهم علي وفاطمة سيدة نساء أهل الجنة الحسين سيدة شباب أهل الجنة وحمزة أسد الله وأرسل رسوله اللهم اغفر للعباس وولده مغفرة ظاهرة وباطنة لا تغادر ذنبا الله في أصحابه لا تتخذوهم غرضا من بعدي فمن أحبهم فبحبه أحبهم ومن أبغضهم فبحب أبغضهم خير أمتي قرني ثم الذين يلونهم ثم الذين يلونهم وسلطان الله في الأرض والنار سلطان الله في الأرض يعلم الله إن الله يأمر بالعدل والإحسان وإيتاء ذي القربى وينهى عن الفحشاء والمنكر والبغي يعظكم لعلكم تذكرون فاذكروني يذكركم واشكروني ولا تكفرون মোবাইল ফোন বন্ধ রাখে দাঁড়িয়ে থাকা সুন্দর করে